حتى الحداد. الجزء ده بقى يا جماعه مهم جدا، استنيت عليه كتير. لما فوران المفتعل ينتهي زي ما قلت لك في العناوين. حتى الحداد والحديث عن شهداء سينا الضباط والمجندين بيجي حسب المزاج. مره تلاقيهم عاملين حداد وبيوزعوا اتهامات هنا وهناك، ومره تلاقي خبر عادي مكتوب، مره تلاقي الخبر في وسائل اعلام تانية. يعني بقى لنا 72 ساعه على خبر وفاه 5 ضباط وجنود. 5 ضباط وجنود شهداء زي الشهداء اللي سبقوهم واللي هيلحقوا بيهم. خبر مر بشكل عادي جدا ولا اي حاجه. مصر مقتل اصابه، ده من روسيا اللي بتعلن. مصر مقتل واصابه 5 عسكريين خلال مداهمات في محافظه شمال سيناء. محدش لبس لهم تيشيرتات مثلا زي مذيعين القنوات اللي راكبها النظام، اللي لبسوا لبس شهداء موقعة البرث اللي مر عليها 3 سنين، اللي منهم الشهيد المنسي الله يرحمه. لبسوا كلهم اول يوم العيد تضامنا مع المسلسل. كله لبس التيشيرتات، وكأن الشهداء دول غير الشهداء دول. احنا ننقي دول نعمل لهم عزا، دول نعمل لهم انا بتكلم على شهداء الجيش ماشي، ما بكلمكش على دماء المهدرة في البلاد، بكلمك على شهداء الجيش. طبعا كان في هجمة شرسة جدا عملها النظام ووسائل الاعلام التابعة ليه واللجان الالكترونية، وفبركوا فيديوهات وعملوا قصص وحواديت بدون اي دليل، وقعدوا يوزعوا اتهامات على مزاجهم. والحق تركيا، قطر، حماس، الاخوان، وكلام من هذا القبيل لا يوجد عليه اي دليل. ما طلعوش دليل واحد بس يودوه مجلس الامن والامم المتحده يشهدوا العالم كله على الاتهامات دي اللي ما بيملكوش عليها اي دليل. انا بكلم الناس اللي مصر، بقيم الحجه على الناس اللي مصر يعيش في الغيبوبه. اكيد ناس دلوقتي اعداد كبيره جدا بتتفرج من العيشه في الغيبوبه عشان يشتم، او قاعد جنب واحد بيتفرج مقتنع. ما طلعوش دليل واحد اكتر من 6 سنين يودوه لاي جهه محترمه يعرضوه للناس. النهارده هعرض لك الحقيقه الكامله، من يكذب ومن يفبرك ومن اساء الاختيار ومن يصنع الارهاب، وكله بالدلائل، كله بالدلائل. انما احنا لينا طريقتنا. لما تكون انت عامل زوبعه سيبك، لما تخلص زوبعتك تمام اجي اقول لك تعالى تعالى في حضن عمه، تعالى في حضن عمه، وانا هاخدك في حضن عمه دلوقتي. اتمنى ان اي حد يطلع يرد عسكريا كان ام اعلاميا، من غير شعارات ومن غير شتيمه، يرد بالدلائل على اللي هنقولها، يرد بالدلائل على اللي احنا هنقوله. الشهيد الله يرحمه المنسي واللي معاه، كان في تسجيل صوتي خرج للشهيد المنسي، صح دعنا لحضراتكم، وقلنا ساعتها ان الوضع صعب، وتساءلنا مع بعض وتحدثنا عن ده بإسهاب وقتها، وذعنا التسريب. وساعتها المتحدث العسكري خرج ينفي هذا التسجيل اللي بيؤكد وجود تقصير أمني شديد. أفكركم باللي قلناه وقتها، وأكدنا على رفضنا الكامل لكل الدماء المصرية المهدرة، كانت بزي أو كانت بجلبية. من ضمن الحقيقة الغايبة في مصر، المواقع المصرية وصحف المخابرات نشرت تسريب وقالت انه للضابط احمد المنسي قائد الصاعقة اللي توفي في العملية الارهابية، اهو الشهيد احمد المنسي في مقطع صوتي قبل استشهاده: لا نجيب حقهم لا نموت زيهم. زملائه يؤكدون انه صوته، واصدقاء النقيب محمد صلاح والملازم حسنين يدعون لهما. تعال نشوف الفيديو الاول، التسريب الصوتي. الله اكبر لكل ابطال شمال سيناء، ويمكن دي تكون اخر لحظات حياتي في الدنيا. انا لسه عايش في هجوم جماعه دواعش التكفيريين علينا هنا في مربع البرص، دخلوا بكام عربيه مفخخه وهدوا المبيتات وهدوا كل النقطه، وانا لسه عايش انا 4 عساكر متمسكين بالتبه ومتمسكين بالارض عشان خاطر زمايلنا الشهداء ما نسيبهمش، ولا اي مصاب هنسيبه. بسرعه يا رجاله، اي حد يعرف يوصل للعمليات يبلغهم يضربوا مدفعيه، احنا لسه عايشين ومش هنسيب الارض دي وعليها اي شهيد ولا اي مصاب. الله اكبر، لا نجيب حقهم لا نموت زيهم. الناس كلها رجاله تدعي للناس اللي هنا. بعد ما الفيديو انتشر، اللي مش متاكدين من صحته
الناس سألت أسئلة منطقية عن التقصير الأمني وعن إزاي سابوا الناس تموت وإزاي يتم تسريب صوتي من جوه الجيش على أساس إنه ما تسربش من الرئاسة يعني قبل كده. فطلع المتحدث العسكري ينفي التسريب الصوتي في كل حتة، في كل حتة. المتحدث العسكري ينفي صحة التسريب الصوتي المتداول لقائد الكتيبة 103 صاعقة، بعد ما كان المواقع وصحف النظام العسكري هو اللي عمل ده. بس لما طلع اي حد يسمع التسريب اللي حقيقه كان في ناس كتيره جدا ليها اعتراضات عليه ومتسائله عن هذا الاداء اللي هم اللي اكدوا عليه، قال لك لا ما لا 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 مش صح، مش صح. الله يرحم كل الدماء التي سالت في هذه البلاد. كل الدم المصري حرام. التسجيل ده نفاه المتحدث العسكري حينها بكل الوسائل وببيانات رسمية في كل القنوات والإذاعات والجرائد والمواقع، ورجعوا زعوه في المسلسل وأكدوا إنه هو صحيح وحطوه على منصة واتش إت التابعة للمخابرات الحربية. منسي الأسطورة بصوت المنسي، رسالة منسي الأخيرة. أي حد يقدر يشوف المشهد، مش هعرضه لكم لأن دي حقوق المخابرات الحربية. اللي ساعتها النظام كل هم وقتيها مش دم الشهداء ولا الناس دي ماتت ليه، النظام كله وقتيها مش دم الناس، لا، كان النظام سنة 2017 وقت ما استشهد المنسي الله يرحمه هو ورفاقه كان كل همه ان ينفي ان في تقصير امني. المتحدث العسكري للقوات المسلحة العقيد تامر الرفاعي صحة التسجيل الصوتي المتداول لشهيد المقدم أركان حرب أحمد صابر المنسي. الرسالة اللي كانت متداولة النهاردة منسوبة للشهيد أحمد المنسي. أولا هذا تسجيل مفبرك وغير صحيح ولا علاقة له بالشهيد. فأذاعوا تسجيل قيل أنه منسوب للعقيد أحمد منسي قائد كتيبة الصاعقة اللي استشهدت في هذه المواجهات. الرسالة اللي كانت النهاردة متداولة من الصبح غير صحيحة وغير حقيقية ومفبركة، وهذه الرسالة أو التسجيل ضمن رسائل حرب المعلومات، بمعنى أنها دعاية سلبية. كان بيقولوا فيه إن هو بيحث الناس إن إحنا مستمرين وبنقاتل حتى آخر لحظة، لكن ما فيش تواصل بيننا وبين بعض الإمدادات يعني إسعافنا ودعمنا. طبعا يعني ظاهره الرحمة وباطنه هو الخبث الشديد. هم يحاولون أن ينشروا نوع معين من الرسائل. شبكة القوات المسلحة شبكة مؤمنة وغير مخترقة، وبالتالي ما فيش حد بيدخل عليها عشان ياخد تسجيل ويحطه على فيسبوك وعلى تويتر أو ينشره أو كده. دي خاصة بس بالقوات المسلحة. لا ما تقولش عليهم أوساخ، لسه بعد انتهاء موجة الفوران المفتعل. لماذا كان الاختيار اختيارا فاشلا؟ تسريب كل همهم ولا ما همهم اللي ماتوا ولا اللي راحوا. البني آدم ملوش تمن في مصر أيا كان، ملوش تمن صدقني، كلها متاجرة. طيب كل همهم ان كان ينفوا التسريب. موسى يقرا من الورق وكلهم كذب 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 كذب. واكيد استمتعت بالتسريب وتألمت ليه وبكيت لما سمعته في المسلسل. حد رجع قال للناس دي انتوا كنتوا بتكذبوا، انتوا كذابين. لما انا هطلع لك 30 كذبه، حلو رقم 30 ده، كنتوا كذابين لما كنتوا بتقولوا كده. ازاي تبقى الحكايه كده وكنتوا بتقولوا عليها كده؟ يعني كان في تقصير والراجل بيقول اهو انتوا قعدتوا تنفوا كدابين زي ما كل مره بتكذبوا. يبقى اول كذبه ايه؟ تسريب اللي نفوه وبعدين استخدموه في المسلسل واقروا بيه وبقى محطوط دلوقتي ومحقق اعلى المشاهدات على الموقع السبوبه بتاع المخابرات الحربيه واتش ات. عايز لاكتر من كده والابشع من كده؟ مستعد عشان اوريك ان دي عصابه نكسه تتاجر بدم ولادنا؟ عايز الابشع من كده؟ اعصابك جامده؟ انا بتحدث مع اهلنا المغيبين. نفوا اصلا ان الشهيد احمد المنسي كان في الكمين. نفوا ان الشهيد احمد المنسي كان في الكمين وانه كان رايح ينجد الكمين. كانوا بينفوا اللي حصل في الموقعة من اساسه. انا بوريك الدناءة كانت واصله لفين في محاولة الكذب والزور في الدفاع عن هذا النظام. لا التسريب كان حقيقي ولا احمد المنسي كان في الكمين. مش انا اللي بقول،
الاعلام النجس اللي بيقول. هذا التسجيل ثبت صحته تماما، وهو من الناحيه المنطقيه ليس من المعقول ان يكون هناك اولا القوات الخاصه بهذه الكتيبه هي القوات التي تحركت لدعم نقاط التمركز، لدعمها، مش هي القوات اللي تم الهجوم عليها. الشهيد ما كانش في الكمين. لا التسريب كان حقيقي بتاع المنسي هكذا كانت تقول القوات المسلحه واعلامها، ولا الشهيد احمد المنسي كان في الكمين اصلا، ما كانش في الكمين. انما احنا نعمل المسلسل بعد كده نقول انه في الكمين وهو كان في الكمين. هذه هي الحقيقه. بس دول كدابين وفاكرين ان ده شعب بلا ذاكره. القوات الخاصه بهذه الكتيبه هي القوات التي تحركت لدعم نقاط التمركز، لدعمها، مش هي القوات اللي تم الهجوم عليها. الشهيد ما كانش في الكمين. الشهيد أحمد كان قائد كتيبة. الشهيد أحمد كان في الطريق لتقديم الدعم إلى أبطال الكمين. وبالتالي هل تتوقعوا ان قائد كتيبه بيحاول ان يجمع جنوده وضباطه ومعاه ادوات اللاسلكي اللي بيحاول يتواصل بها مع اطراف عديده يكون لديه من الوقت ومن الامكانيات ان يسمح بتسجيل مثل هذا التسجيل الصوتي؟ ارجو دائما ان نتحرى الدقه في هذا الامر. التسجيل زي ما شفناه، الحقوا شوفوا اعملوا، لا هو كان الشهيد البطل في الطريق لتقديم الدعم لأبطال الكمين. طبعا التسجيل غير صحيح، وبالنسبة لقادة القوات المسلحة ومستوى قائد كتيبة في إدارته للعمليات، أولا هو غير متواجد في النقطة في الأساس، لأن هو بيقود الكتيبة من مقر مركز عمليات الكتيبة. تصدق مين؟ تصدق هؤلاء ولا تصدق المسلسل؟ ولا تصدق اللي أنكر وبعدين اعترف؟ ولا تصدق التسريب اللي كان مضروب وبعدين طلع سليم وبقى أيقونة المسلسل؟ ماستر سين. كل عمل فني ليه مساتر كده، لقطات لا تنسى. تصدق مين؟ تصدق ان الشهيد احمد الشهيد المنسي الله يرحمه هو وزمايله كان في الكمين ولا بره الكمين؟ راح ينقذهم ولا كان موجود؟ ده مستوى قيادتهم ولا مش ده مستوى قيادتهم؟ كان يقود من الداخل ولا من الخارج؟ تصدق مين؟ بس انا بقول لك لازم تعدي وقت الفوران، تقعد كده وتبص وتنتظر. شوف شهر بيكذبوا ويطلعوا علينا لقطات ويحطوا اسم، وانا اصلا لم اتي بكلمه اختيار على لساني لمده شهر. استنى اصبر، بعد العيد هنجيب كحك. احنا بعد العيد بنجيب كحك. طيب مين اللي قتل الشهيد باذن ربه المنسي وغيره؟ ده سؤال مهم جدا جدا، صح؟ مين اللي قتلهم؟ الاخوان؟ قطر؟ تركيا؟ مين اللي قتلهم؟ عندك اجابه؟ اللي قتلهم ضباط شرطه وجيش سابقين. والله اللي قتلهم ضباط شرطه وجيش سابقين. اللي قتلهم ضباط شرطه وجيش سابقين، زي اللي قتل السادات كانوا ضباط جيش حاليين. اللي اتقال لكل العالم والعالم وبقى كل الجماعه الاسلاميه كانوا ضباط جيش. السؤال اللي لازم مصر تدور عليه، ليه ضباط الشرطه والجيش دول بقوا كده؟ طبعا الكل عارف في مصر، مش محتاج اقول ان اي ضابط يخش الجيش او الشرطه، ناهيك ان في الغالب بيكون اسرته ضباط كبار في الجيش او الشرطه او القضاء وبيتم مراجعتهم مراجعه شديده، بيتفلى اللي خلفوه. صح؟ صح؟ ومع ذلك خرج هؤلاء. ايه اللي حول هؤلاء لكده؟ هجاوب لك. لن اترك باذن الله سؤال بلا اجابه. بلا اجابه. يقال في المثل المصري بعد العيد ما فيش كحك. في مع معتز بفضل الله وقناه الشرق بعد العيد في كحك. كحك كبير قوي. اللي قتلهم قدر المسلسل على كل الاكاذيب وعلى كل الاراجيف، وعلى كل حاجه. انا ضربت لك الحاجتين الرئيسيتين في المسلسل. يقول لك ان قطر او تركيا او حماس او الاخوان ليهم صباع، لم يجرؤ. طيب اللي قتلهم مين؟ ضباط شرطه وجيش سابقين. عايز اكتر من كده؟ المسؤول الاول عن الموقعه شارك في مذبحه رابعه، شارك في قتل الاخوان ونحرهم. ايوه
مين اللي قالوا انه المسؤول الاول عن العمليه الارهابيه والعمليات في سيناء؟ تعال نشوف الاخبار المنشوره والروايه اللي في المسلسل بالصور. الخائن حنفي جمال الذي اصر على موت المنسي بنفسه وببندقيته وشارك في محاوله اغتيال السيسي. ها؟ حنفي جمال المجرم، حنفي جمال. من غير ما افكر لو في اي دليل على هؤلاء اللي بيتربصوا بمصر، كانت مصر اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم فتحت 80 قناه جديده وتذيع فيها بس الدلائل دي عشان تفضح الخونه في كل مكان. مين حنفي جمال؟ ده واحد من الضباط اللي هربوا من الداخليه، شارك في قتل الاخوان والمعارضين في رابعه وكان بيدافع عن ده كله بالدليل. ده خبر في الوطن نشر في 11 مايو 2016 قبل سنة من العملية الإرهابية اللي حصلت في كمين البرث للشهيد بإذن ربه المنسي والضباط والمجندين ولادنا من أبناء القوات المسلحة. هذا الخبر بيقول لك إن حنفي ورفاقه هربوا وعملوا عملية في حلوان ضد الشرطة قبل ما يروحوا سينا. انفراد بالأسماء والصور، التفاصيل الكاملة حول الضباط المختفين قبل مذبحة حلوان. 11 مايو 2016. حنفي جمال. كشفت مصادر أمنية مطلعة للوطن تفاصيل جديدة عن الضباط الأربعة الذين اختفوا وانقطعوا عن العمل منذ 29 إبريل الماضي، ويشتبه في تورطهم في جريمة اغتيال 8 من أفراد وضباط الشرطة بحلوان صباح الأحد الماضي. وحصلت الوطن على صورة ضوئية من تحذير أرسله قطاع الأمن الوطني بخصوص الضباط الأربعة بعنوان هام جدا وأرفقت به صورهم. ده الأمن الوطني بيحذر الجهات الأمنية التانية من المخابرات الحربية، بيقول لهم في 4 ضباط عملوا الجريمة دي وهربوا قبل سنة من عملية البرث. وانا عامله نفسي نايمه وانا عامله نفسي نايمه وانا عامله عادي، يعني ما فيش اي حاجه. ايه اللي جرى؟ وارفقت به يطالب بتشديد الخدمه والحراسه على جميع البوابات والمنافذ الخاصه بتامين قصر الاتحاديه ومقار اخرى، وعدم السماح لاي فرد او مركبه بالاقتراب من البوابات والاسوار وتفتيشها تفتيشا دقيقا، والابلاغ الفوري عند التعرف على الاشخاص الاربعه وذكر اسماء الضباط رباعيه وتواريخ ميلادهم وسنه تخرجهم. حنفي جمال ضابط هارب شارك في مذبحة رابعة أو كان شاهد عليها. ليه الناس دي حولت؟ هجاوب لك كيف تحولت الناس دي من كده. وأضافت المصادر أن الضباط الأربعة هم خيرت سامي عبد المجيد ومحمد جمال عبد العزيز وإسلام وآم أحمد وحنفي جمال محمد. وقالت المصادر أن أحدهم كان يطلق عليه في العمليات الخاصة البنوتة لأنه خجول، والأخير حنفي جمال من الصعيد ووالده مستشار يصعب أن يسمح لابنه بأن ينضم لجماعة الإخوان أو جماعة تكفيرية. ده الأولاني اللي قتل الشهيد المنسي ورفاقه في موقعة البرث في المذبحة الإرهابية. عيلته مستشارين. الناس دي مش بس شاركت في واحدة من أكبر المذابح في تاريخ مصر، مذبحة رابعة، دول كانوا بيدافعوا عن اللي عملته الداخلية في المذبحة. وذكرت مصادر مقربة من الضباط المختفين أن الأربعة دفعة 2012 وشاركوا في فض اعتصام رابعة العدوية وأدوا عملهم بقوة. عملهم بقوة يعني إيه؟ في نحر المعتصمين، في قتل المعتصمين، في التمثيل بجثث المعتصمين. اللي الدولة اعترفت ب700، وكل الأرقام المحلية والخارجية والداخلية والإخوانية تتحدث عن آلاف. المهم، وأدوا عملهم بقوة وكانوا قريبين من الموقع الذي استشهد فيه 2 من زملائهم هم محمد جودة ومحمد سمير. وأضافت المصادر أن الأربعة كانوا يدافعون عن فض رابعة وكانوا يقولون لمن يجادلهم: أنت ما شفتش الملازم محمد سمير وهو بيموت؟ إحنا شفناه، مات قدام عينينا، والإخوان كانوا مسلحين ومعاهم عناصر بأسلحة ثقيلة. كما شاركوا في المهام الخاصة وكثير من عمليات ضبط القيادات والعناصر الإخوانية، وكانوا ضمن قطاع سلامة عبد الرؤوف للأمن المركزي. هذه الدلالة تقول لحضرتك حاجتين: أولا، لا يمكن تقول عليهم إخوان،
لا يمكن تقول عليهم اخوان. وتاني دلاله، لما الناس دي كانت بهذا الجبروت، ايه اللي حولها ضد الجيش والشرطه؟ ده اهم سؤال لازم تجاوب عليه لنفسك كمواطن، لا كانسان قبل اي حاجه. ايه اللي حولهم لكده؟ هقول لك الاجابات. اذا علاقتهم بالاخوان زي علاقتك باللغه الصينيه، وعلاقتهم بتركيا وقطر. ده الوطن اللي غلطت غلطه واحده صدروا لها العدد لما قالت ان 30 كميه التهرب من 9 جهات كبرى عليهم متهربين، العدد اللي صدر من السوق تهربوا من رقم كذا فلوس، فاكر؟ تلم العدد كله واتفرج. ما بينطقوش يعني. مش بس ان هم شاركوا في المذبحه، لا بيدافعوا عن قتل الناس في رابعه. الناس دي هربت من الداخليه وصدر تحذير امني باسمائهم. يتم تشديد الخدمه والحراسه على جميع البوابات والمنافذ الخاصه بمجموعه تامين المقر والاتحاديه وفيلا السلام والمقر الجوي، وعدم السماح لاي فرد او مركبه بالاقتراب من البوابات الا بعد التعرف وتفتيشها تفتيش دقيق، ويتم الابلاغ الفوري عند الاشتباه او التعرف على احد الاشخاص الاتيه. هم كانوا بيامنوا مين؟ شاطر، بيامنوا السيسي. انما ولادنا تشديد والمهام، ونجحوا في هذه المهام الحمد لله. خيرت سامي عبد الحميد محمود السبكي، اسلام وام احمد حسن، حنفي جمال محمد سلمان، محمد جمال عبد العزيز. دي صورة حنفي جمال سلمان اهو. الاخ المجاهد ابو عمر تقبله الله، حنفي جمال محمود سلمان اهو. ده اللي مكتوب. دي صور. كيف تحولت تلك الناس من مدافعين بشراسة عن أوسخ عمليات وإجرام اتعمل في حق هذا الشعب بتلك المذابح إلى مشاركين في قتل زمايلهم من الجيش والشرطة؟ مش ده السؤال يا جماعة اللي لن يجاوبك عليه مسلسل للشؤون المعنوية ولا متحدث باسم الشؤون المعنوية ولا ظبط؟ ازاي الناس دي تحولت لكده؟ ده ذنب مين؟ الناس دي تحولت بسبب ما رأوه من جرائم وافتراء. الناس دي كانت مغيبة لفترات، بعدين لما في قلب الحدث شافوا قد ايه ان في اجرام وفي بشاعة وفي قتل. انا ما بدافعلكش عن حد، هؤلاء انتهوا ارهابيين. بدأوا، هوريك البدايات، احكي لك كل حاجه. حد قال لك انصار بيت المقدس دي حكايتهم؟ ستسمعها حصريا في مع معتز. اللي شافوه. طب بالله عليك، انا قلت لك لا احد في مصر حتى اللحظه يستطيع ان يحدد بدقه عدد الضباط اللي اتقتلت او تم حبسها وسحلها بسبب انها رفضت تنفيذ الاوامر الاجراميه بقتل مدنيين او قيام بالمذابح، وان العدد كبير جدا. قلت ده عشرات المرات. الناس دي من اللي شافوه من جرائم وعدم السماح ليهم ان هم يقولوا رايهم ولا يتكلموا، تحولوا الارهابيين بيقتلوا في الداخليه والجيش. بل ان حنفي سليمان المتهم الرئيس في قتل المنسي وعمليات كتيره في سينا اعلنوا ان هو متهم بقتل السيسي. شوف تحول من فين لفين. بالصور هؤلاء هم الضباط المتورطون بمحاوله اغتيال السيسي. طبعا ده خبر، كل الاخبار دي يعني طالعه ما فيش يعني ما شافهاش حد في الجورنال، دي بتطلع تخش على الحكايه بدون اي تفكير. وده الخبر اللي اعلنوا عنه في 2018 عن اغتيال حنفي سليمان المتهم بقتل المنسي، واللي كان بيدافع عن قتل الداخليه لشهداء رابعه. الارهابي حنفي جمال محمود سليمان. مين الارهابي حنفي جمال محمود سليمان؟ ايضا كان ضابطا في وزاره الداخليه او في الامن المركزي، ده المسؤول عن التخطيط للعمليات الارهابيه. المجموعه اللي بكلمكم عنهم دلوقتي كانوا مكلفين اغتيال السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، واغتيال اللواء محمد ابراهيم وزير الداخليه، واغتيال اللواء مدحت المنشاوي قائد الامن المركزي او مساعد وزير الداخليه الامن المركزي. ماشي. تهت مني؟
المنسي التسجيل اعلنت الدوله بجيشها بسلطاتها باعلامها انه تسجيل كاذب، وطلع التسجيل صحيح واستخدم في المسلسل واصبح مصدر سين في المسلسل. الدوله اعلنت ان المنسي نفت عن طريق ألسنتها ان المنسي اصلا كان في الكمين، كانش في الكمين، واتعمل المسلسل كله على انه كان في الكمين. اللي عمل العمليه ملوش اي، انا عايز بقول لك انا عايز ردود حقيقيه لن تجرؤوا عليهم، لا انتم ولا غيركم، لانكم احترفتوا الكذب والتلفيق والخداع والتزوير والضحك على الشعب. اللي قام بالعمليه لا ليه علاقه، لم يجرؤوا، سيبك من الاكاذيب اللي بتتقال طول الوقت، لم يجرؤوا انه يقول لك ليه علاقه لا بقطر وتركيا ولا بحماس ولا باخوان، والا كانت مصر قامت الدنيا وما قعدتهاش. ده الجزء الاول في الحكايه. مين اللي قتل المنسي وغيره من الشهداء؟ اخوان ولا مين؟ على فكره احمد المنسي اللي بنحتسبه باذن الله شهيد، في روايات كتيره بتؤكد انه كان مؤيد للثوره. ده حتى اخر جمله قالها في التسجيل مستوحاه من هتافات الثوره، يا نجيب حقهم يا نموت زيهم. وفي شاب، واحد من الشباب اللي كان بينزل مظاهرات الثوره وتم اعتقاله اكتر من مره، بيحكي عن احمد المنسي الله يرحمه وانه دافع عنه في احداث مجلس الوزراء اللي كان بيعتدي فيها افراد من الجيش على الشباب السلمي. شاب حكى حكايته الجميله اللي عملها فيه احمد المنسي، كيف انقذ حياته. المنسي انقذني في 2011 من كتيبه عساكر جيش كامله نازلين فيا ضرب في احداث مجلس الوزراء بالشوم والبيادات، وهو كان قائد كتيبه لتامين السفاره الامريكيه وملوش علاقه بالاحداث. دخل وسط كل ده وخد الضرب مكاني واتصاب في راسه بشومه من العساكر، وما سابنيش غير لما اتاكد اني في امان، ولولاه بعد الله عز وجل طبعا كان زماني ميت من 9 سنين. ياسين محمد بيحكي الحكايه في 27 ابريل 2020 الاسبوع الاول من رمضان. ماشي؟ ده الجزء الاول من الحكايه. مين اللي قتل الشهيد احمد المنسي وزمايله؟ اخوان ولا ضباط شاركوا في مذابح ضد المواطنين السلميين وشافوا الدم بيسيل انهارا من ابناء شعبهم وانقلبوا على الشرطه وعلى الجيش واتخذوا اسلوب عنيف في الرد وتحولوا لارهابيين؟ انا بكلمك بالدلائل مش بتهم وهميه. الناس دي ايه علاقتها بقطر ولا تركيا ولا بحماس ولا بالاخوان؟ دول كانوا بيدافعوا باستماتة عن قتل الناس، قتل اهلهم. في الاول لما كانوا مغيبين كانوا بيدافعوا عن قتل اهلهم.